تحية سورية، أنا من مدينة حما، مقيمة هون، وبأيد الناس تعمل اعتصام على اليوتيوب، واللي متأخر يركب الموجة، واللي ما بده يغير رأيه يطلع لأنه رح تروح عليه أكيد. وهي شغلة بالضمير الواحد لازم الإنسان يفكر فيها. شكرا.